شفت وسيدي سليم ابن الطريق السليم يا عمي يا مداح دقوا له الرجال على مين قابلت شيل البراقع خليني اشوف في العين والحب غالي يا احمدي بس اللي حسوني اضرب على بالنجا وشوف مين بيكلم مين صور تكلم صور بس اللي عارف مين اما ناس لفتح وعمياء وناس عمياء لكن بالقلوب شايفين قلبي انجوى يا عمي يا احمدي القى الدوا مع مين اما ناس في طريق سيدنا النبي من جوا لازمها الرسيل واللي على بينا يبقى اللي زيه يا بنتي خليني اشوفك انا بالعين قالت لو شفت جمالي هتروح في غمضة عين نبي وطلب يشوفني انشق له الجبل نص شوفني انشق للجبل نصين سيدنا موسى لما اتى للطور قال له عايز اشوف قال له لن تراني ولكن انظر للجبل بالعين لما تجلى على الجبل انقسم الجبل نصين شفرة مسكالي في ايديها السكاكين البنت متحضرة يا ابو عساكر مسكالي في ايديها السكه عسكر عساكر كل واحد مسكالي في ايديها السكاكين سكينة لو ذبحت كان مصيرنا هيبقى فيه الكلام ده معروف سكينة لو ذبحت هنروح في غمضة عين سيدنا اسماعيل لو كان ربنا ذبحه كان هيجي سيدنا النبي سكينة لو ذبحت لرحنا في غمضة عين يا بنت جرزك ضرب يا مريح المساكين يا حسيبة يا نسيبة وانت اللي زيك مين الحب
حبي غالي يا سكر بس اللي بيركومي الجرح طلع عليا يا احمد بيبين عيني من جنبي يا بنت جرس الدرب يا ترى اللي رنوني يا بنت جرس الدرب يا ترى اللي رنوني مين واللي على بينا يا ابو مسلم رفع له الرجال عليه على مين على مدرك المدرك اجل الحقيقه عارف عارفين ولما عرفوا مقروا يابا يا احمد كان المعلم مين في دايره الانس كان الخبر بيا كان الخبر بيقين هدهد وجاب النبأ من سبأ يا ترى النبأ كان فين والله لولا ما جاب بشارة لفرض عليه قوانين الله لولا ما جاب بشارة يا بشت الأمارة يا عمي يا بيومي لفرض عليه قوانين لأنه جاب البشارة تبسم سيدنا سليمان ويبالك منه بقى السنين الجرح طال علي الجرح طال علي من الجنبين قلبك ويم العواجز وسيداني علي العلا الحلوة بتنادي علي ولكن تعالى سيدنا النبي النبي